من اجيك النوم يا ساكن خيالك، والله لا 10 نجوم. شغلت مخي وعرفت انك هون. انت شو جابها؟ انت ما بتعرفني انا متضايق منها؟ لهلك بلبل، لهلك بلبل، انا وياك اكلين من صحن واحد. وانا هذا اللي مصبرني عليك، انه اكلين من صحن واحد وفي بيناتنا خبز وملح. يا عيني عليك، يا عيني عليك. ها؟ بعد هيك. لك شبك شبك جاي صالحك. اترك لي نفكر، لانه انا ما عندي دقن مشطة. يلا فكر. منيح اللي راح. يزعل مرائي او يزعل مراقه. لك شو رجعك انت؟ صب شاي لك، صب. لا حول ولا قوة الا بالله. يا بنات الموضوع خطير. ها بتعرفوا شغلة، أنا قاعدة على أعصابي، حاسة حالي أنا اللي بدي أتجوز. بكير بكير عليكي، عفوا حبيبتي لساتك صغيرة. مين؟ فريد. افتحي speaker، افتحي speaker، ردي ردي عليه فوق ما عم يدق لك. الو، ايه فريد. لك شو ايه فريد؟ ليش ما حكيتيني لهلا؟ غلي قلبي كثير عليكي. أنا ليكني هون بالبيت بس الوضع عنا كثير خطير. شو يعني شو في؟ ليش شو صاير؟ عم نستنى خالتي لتعطينا جواب نهائي. ليش شو عم تلعبوا من سيربح المليون؟ ييه فريد، هلا وقت مسحك؟ عم قلك الوضع كثير خطير هون. لك لك ايه خطير يعني، بس قديش خطير يعني؟ فهميني شو صاير؟ خالتي اجاها عريس ونحن قررنا نجوزها وعم نستنى تاخذ القرار النهائي. ايوه يعني خلص مشي الحال، وافقتوا؟ يعني تخيل نحن وافقنا وهي ما عاد بدها. اوف، وليش هيك عم تلعبكم طميمه؟ بدي احكي لك كل شيء على التليفون. لا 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 تقولي لي شيء، يعني فيك لا تقولي اي شيء، بس المهم تكوني بتحبيني قد ما بحبك، لك انا بموت فيكي. انا كمان بحبك، خلص وما رح انساك. Okay bye. وبحبك وحشتيني، بحبك وانتي نور عيني. هلا بدنا نطلع من المرحلة.